صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. سمحوا لي عطلت شحال ما بقيت حطيت، ما ساليتش وداكشي مع المرض ديال الوالد وما بقيت صورت حتى شي فيديو. المهم هاد الدجاج كيجي في الفران كيجي واعر البنات. المهم انا كليته عند واحد السيدة وعجبني وعطاتني الطريقة وجربته وجا رائع، قلت والله تنجربو مع البنات، يقدروا اي وحده تبغي تديرو. المهم انا عندي هنا نص طاير تاع الدجاج، نص فروج، عندي البزار وعندي الملحة وعندي المايونيز وعندي البصله. عندي هاد ال moule درت فيه البصله، كتفرشي كدهنيه بالزيت وكديري فيه البصله. هاد الدجاج البنات غدهنوه بالملحه، ملحة بوحدها مزيان، ما كيجيش مالح، لا تخافوا من الملحة راه ما تيجيش مالح، بالعكس تيجي غير ملدد. المهم غندهنوه مزيان بالملحه، وهنا كنديروا بزار، الملحة والبزار البنات. صافي هادشي اللي غادي ديروا مزيان، ديروا ليه الملحة مزيان والبزار. غادي انا شاده التليفون بيد حتى نحبس الفيديو وغادي نكمل. المهم غندلكم مزيان بالملحه والبزار وغنخليه 15 دقيقة ولا نص ساعة ولا ساعة على حسب الوقت. الا عندكم الوقت خلوه مزيان يترقد في الملحة والبزار، ومن بعد غديروا ليه المايونيز والهريسه. صافي وغتدخلوه الفران، غتغطيوه بداك الكاغيط ديال الفران وغاد تزيدوا عليه الالومنيوم. صافي غتدخلوه الفران حتى تحسوا به طاب. ملي طاب غتعريو عليه وغادي تبقاو هاد المويهه ديالو اللي كيطلق هنا تبقاو تسقيوه من الفوق. صافي وتخلوه تيتحمر مزيان، كيجي واعر. المهم انا شوية وغنكمل معاكم. ها نتوما البنات انا راني دخلت ليه البزار والملحه من كل الجوانب، من هنا من الداخل شوفوا. المهم درت البزار والملحه مزيان، غنحطو في الثلاجة وغنخليه تقريبا واحد نص ساعة، عاد غندير ليه مايونيز والهريسه وندخلو للفران ان شاء الله. وكنتمنى الفيديو اليوم يعجبكم البنات. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش واحد like، les commentaires، وشي commentaire يكون محفز للقناة البنات، راه شحال ما بقيتش حطيت، وكنتمنى تشجعوني باش نبقى نحط الجديد. ونخليكم حتى نرجعوا ان شاء الله. هانتوما البنات بعد ما ترقد ليا الدجاج، شتي ديك المليحه وداكشي طلقات ديك المويه ديالها. بسم الله. هنا عندنا الهريسه والمايونيز. واخا كتشوفوا الهريسه راه والله ما تيجي حار، كيجي رائع. نتوما غتجربوه وغتردوا عليا الخبار في الكومونتيرات ان شاء الله. اسمحوا لي نخدم غير بيد وحده. هنا كتبلوه مزيان البنات بديك الهريسه والمايونيز مزيان. شوفي يد وحده راه ما تتصفق سبحان الله العظيم. بسم الله. نحطو في هذا ال moule اللي غيدخل الفران. نتوما ديروا ال moule اللي عندكم، اللاطه اللي عندكم. المهم انا عندي هذه. واحد العنيق هنايا حتى هو. المهم هذيك المويه كاملة غطيح على هاد البصيله وغنبقاو نسقيو بها. هنا البنات كنغطيو وكندخلو للفران، كنشعلو العافية من الفوق ومن التحت حتى كيحمى مزيان، عاد كنسدو الفوق. بالنسبة للناس اللي عندهم ديال البوطه بحالي كنسدو العافية الفوق ونخلو غير التحت اللي خدام. هانتوما البنات كنغطيو بهذا الورق، هذا الورق هو الاول كنغطيو به، شفتوا هكا البنات. كنزيدو نغطيو بهذا. هانتوما البنات غطيتو مزيان، واش كدرت ليه غندخلو الفران حتى يحمى مزيان، وغادي نطفي ليه الفوقاني وغنخلي العافية غير تحت منه تقريبا واحد نص ساعة، ساعة الا ربع، وغادي نعري عليه هادشي وغنبدا نسقيه بهذيك المية ونخليه حتى يتحمر وتعسل لينا ديك البصيله ونجبدوه وناكلوه بالصحة والراحة ان شاء الله. ونخليكم حتى طيب ونعاود نصور معكم. البنات بعد ما غطيته في الفران، شوفوا الماء اللي لقيت، شفتوا غنشدو هذا الماء هاد البليله وغنبقاو نسقيوه بحال هكا. غترجعوا عليه هذاك البلول ديالو وغادي تشعلوا عليه الفران العافية الفوق والتحت. صافي غنرجعوا دابا الفران، مني يتحمر ويكون واجد غنشارك معكم النهاية ديالو. هانتوما البنات الدجاج بعد ما خرجته من الفران كيجي محمر وكيجي طايب. هانتوما كيدير فتي بزاف، شفتوه. واخا لاطه كتبان لكم من هنا راه ما محروق ما والو، هاد البصيله كتجي معسله تيجي يا سلام. غير جربوه وردوا عليا الخبار، وبالصحه والصحة والريحه. وما تنساوش like و les commentaires، واللي ما مشاركاش في القناة دير ليا abonner فضلا وليس امرا. وشكرا. درت معاه واحد شوية ديال الزعلوك وشوية الفريت، وغديوتنا هي هذه شاركتها معاكم، كنتمنى تعجبكم. السلام عليكم.